إذا ما رح تبعدي عن طريقنا رح خلي جوزي يرجع يردك على المصح. أنت مش بس حبيتيني، أنت مت فيي. كل حياتك ومصيرك آخر هم. بس خليني أحكي معك. هلا برا. أنا جاية وطالبة مساعدة. شو قصدك جربت وخسرت؟ مش سامع عني شيء؟ ما بتعرف مين أنا؟ غربي، يومياً بعد الأخبار على LBCI.